اهلا بكم في قناة فكيرة. عارفين ان انا مهتمة بالاكل النباتي الصحي، فيا ترى هل ترى انا باكل ايه في يومي؟ قبل ما ابتدي في الاكل خلوني احكي لكم على موضوع السرير وتوضيبه. الحقيقة ان انا طول عمري كنت ما بحبش اوضب السرير على الاطلاق، وكانت فلسفتي في كده ان انا هرجع انام عليه بالليل يبقى لزومه ايه ان انا اوضبه. ولكن كل ده اتغير تماما، ولكن هقول لكم بعد ما نتكلم شوية على الفطار. عادة الفطار بيكون خاصة في الشتاء مشروب الجنزبيل بلبن اللوز أو الزنجبيل بلبن اللوز. عملت الوصفة دي قبل كده في فيديو على القناة، ومعاها بعمل ساندوتش مثلا، ده عيش أنا عاملاه بنفسي. بحرص ان انا اعمل عيش بنفسي، احيانا بشتري جاهز طبعا، ولكن ده عيش انا عاملاه، وفيه دقيق ذرة وقمح كامل، وهحط معاه شوية توفو، ده توفو بالأعشاب وبالزيتون، وشوية سلطة كده وخضروات من حديقتي. دلوقتي الدنيا بقت شتا، فالحديقة دلوقتي اتنقلت للبلكونة المقفولة، والشيري توميتوز ما زالت موجودة. في الوقت اللي انا بستنى فيه المية عشان تغلي والكلام ده، بحاول ان انا اوضب المطبخ لانه جزء من الليفينج روم. وضامر غالبا بيكون هو صحي قبلي، بما انه هو فيمينست، يعني بيدافع عن حقوق المرأة، فهو بيكون اوريدي فضى الغسالة. فانا لو لقيت حاجة محتاجة انها تدخل غسالة بحطها فيها. وفي اوبشن تاني ان انا اشرب شاي اعشاب. غالبا بشتري من محلات الأورجانيك خليط من الأعشاب، كل خليط بيكون خاص بحاجة معينة، حاجة للذاكرة، حاجة للهضم، حاجة للتدفئة. النوع ده أنا بحبه جدا لأنه الباكوات بتاعته بيكون فيها زي كوت أو حكمة، فكل يوم الصبح أقدر أشوف أنا حظي إيه. ولو حد متابعني على الانستجرام أكيد هيكون شاف حظي لليوم. وبعد كده اقعد بقى اشوف الايميلات والكومنتات بتاعتكم. ممكن احيانا اقعد مع كلبوزة، ممكن برضو افطر سموسي. نرجع بقى لموضوع السرير. فانا ما كنتش بوضب السرير على الاطلاق لحد ما نقلنا في شقتنا، وبدأت انا اعمل ديكور الاوضة من الالف للياء، وبقى في عشق بيني وبين الاوضة، فبقيت حريصة جدا كل يوم ان السرير يتوضب. وده لقيت ان هو بيخليني بفكر بشكل مرتب اكتر. مجرد ان انا اشوف السرير كده متوضب احس ان يومي ابتدى. وطبعا بحط زيوت عطرية وبخلي الأوضة ريحتها جميلة. فده التغيير اللي حصل لي مع ترتيب السرير. يا ترى هل في حاجة كنتوا ما بتعملوهاش وبدأتوا تعملوها مؤخرا؟ نيجي بقى للوصفات اللي أنا باكلها في اليوم. ممكن يوم أكل طبعا سلطة وقرنبيط. في طريقة للقرنبيط بعملها، عملتها قبل كده على القناة، هسيب لينك ليها. وبعملها مع الصوص ده، عبارة عن طحينة وميزو بيست وبودرة توم، بيبقى طعمه جميل جدا، وممكن اخلص الصينية كلها. فجايز القرنبيط مش بوبولر قوي، لكن بالطريقة دي بيكون رائع. يوم تاني ممكن اعمل باستا مع توميتو صوص، مع شوية سلطة عليهم جوماشيو وعليهم فلاكسيد او حبوب بذور الكتان مطحونة مع توفو. ممكن برضو في النص كده ناخد شوية شاي اعشاب تاني. ده عبارة عن شاي اعشاب بالقرفة والجنزبيل والفانيليا والفلفل الاسود.
يوم تالت ممكن اعمل رز. طبعا انا بفضل رز الكامل اللي هو البني، ولكن النهاردة في مناسبة وهو ان جالي هدية الزعفران، وهو بهار غالي جدا، بيكون اغلى من الذهب، يعني سعره اغلى من سعر الذهب لانه بيحتاج ايد عاملة كتيرة جدا. النهاردة كانت اول مرة اعمل فيها الزعفران، فقلت استعمل معاه الرز الابيض. وبغلي مية وبحطها عليه عشان يطلع اللون الاصفر الجميل بتاعه، وبعد كده بضيفه على الرز. وهاكله مع شوية بامية وكفتة خضار. يوم رابع ممكن اكون جايبة حاجات من السوق الاورجانيك، فبغسلها وبجهزها. سبانخ، ورق بنجر بيتاكل هنا، ودي حاجة اسمها بليدفا، هي خضار محلي كرواتي. طبعا كل حد مفروض ياكل من الخضار المحلي الموجود في بلده. الخيار ما بيطلعش بصراحة محليا، فهو كمان مش اورجانيك، فعشان كده انا بقشره. ده اختراع بقى لو حد مش مكسل ان هو يستعمل القطاعة وعايز يقطع حاجة على السريع، فهو عبارة عن قطاعة وسكينة في نفس الوقت، فممكن تستعمله في التقطيع. هسيب لينك ليه لو لقيته اونلاين. ودايما احب اروق المطبخ او البول عشان ما يبقاش كارثة بعد ما انا طبخت. ودايما بهتم بطبق السلطة. اما الخضار فهشوحه مع شوية توم وبهارات وكمان شوربة قرع لان ده الموسم بتاعه، وعملته قبل كده على القناة. يوم خامس ممكن اكل مكرونة بتوميتو صوص وسلطة مع السبراوتس، وعملت السبراوتس قبل كده على القناة. ودي بطاطا مع حتة توف وحتة سيتن. وده الغدا النهاردة. يوم سادس ممكن اجيب كيل، وهو خضار ورقي داكن، بمعنى ان هو فيه طبعا كالسيوم وحديد، وانا بجهزه بغسله وبيكون جاهز بس على التحمير، وبيكون طعمه رائع جدا مع شوية سيتن، شوية رز. يوم سابع ممكن مشروم صوص مع الكوسة وشوية مكرونة كاملة. وده غالبا الاكل اللي باكله في يومي. طبعا احيانا ما باكلش حاجات صحية، لكن بحاول دايما ان انا اكل صحي. ارجو الفيديو يكون ملهم ومفيد ويشجعكم على الاكل الصحي. لو عجبكم ياريت تعملوا لايك وتشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش. واحب اعرف انتوا كمان بتاكلوا ايه في يومكم. لو حابين انتوا تشاركوا الحاجات اللي بتاكلوها بالصور، تقدروا ان انتوا تروحوا على الجروب الجديد اللي عملته تريزا خليل على الفيسبوك، وتقدروا تشاركوا بكل مقترحاتكم وافكاركم، فاهلا بيكم هناك.